أصبحنا احنا الدولة الأولى حاليا والوحيدة غير مقبولة. شعب اللي فيه جزء منهم يجبد الزاورة ليه فقط ويخمم غير في نفسه، ما يمشيش بعيد. راني عارف الكلام اللي نقول فيه ما يعجبش الناس كل. عذاب الدنيا تاع الجزائر المونفيسون، القتيله، ذبيحه، الدنيا القودن طاك على طاك. يقول لك لا، ما تغير والو، ما تغير والو، تغير والو، بالك على جيبك. كل ما كثر فيه السب والشتم وتحطيم البلاد وتحطيم المعنويات، ايه، وصلنا اللي وصلنا ليه. ما فيش يفتح الجرح. ما فيش دولة في العالم وجازم فيها اللي عندها نفس السياسة كما الجزائر، كانش. أسوأ مثال بالنسبة للدول المتخلفة، يعني ناس كاين اللي ما تقبلوش هذا فلان وفلان، وهذه كلها ما تفيدش وما تجيب والو.